لقد كانت صفعة موجعة. هذا حال لسان الأمريكان بعد قرار أوبك بلس. فالأزمة التي كانت تخشى أمريكا أن تضرب حلفائها باتت تهددها هي أيضاً، وقد تضعها في موقف لا تحسد عليه. أزمة في الطاقة قد تضرب واشنطن، ارتفاع في الأسعار لن تتحمله أيضاً، ومشكلات في الداخل قد تنفجر في وجه الحزب الديمقراطي. وبايدن يقول إنه لن يسكت ولن يمر ذلك القرار بسلام. فهل نشهد اليوم حرب طاقة جديدة؟ وماذا فعل العالم من قبل من أجل الطاقة؟ ذلك هو السؤال الذي سنجيب عنه في هذا الفيديو، لهذا تابعنا حتى النهاية ولا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. إننا نعيش أزمة كبرى لم يشهدها العالم منذ عقود، والسبب فيها الطاقة دون جدال. أوبك ومعها دول أوبك بلس تريد اتخاذ موقف الحياد وتنفيذ خطتها بدقة دون أي ضغط، وأمريكا وحلفاؤها خائفون من القادم إليهم قريبا. فلك أن تتخيل أن ألمانيا التي احتفلت منذ مدة قصيرة بعدم انقطاع الكهرباء في بعض مناطقها لأكثر من 20 عاما، اليوم باتت مجبرة على تنفيذ خطط للتقشف في الطاقة وتخفيض الاستهلاك، والسبب هو روسيا والضغوطات على السوق العالمي. روسيا لا تريد بيع الغاز لأوروبا حتى لو أدى ذلك لإفلاسها، ودول الخليج لا تريد التهور في السوق وتحويله إلى بورصة للمضاربة. وأمريكا تريد من الجميع أن يدعمها مع أوروبا في أزمتهم أمام روسيا، لكن ذلك لن يحدث من أجلها ولا من أجل غيرها. قرار من منظمة أوبك إضافة إلى الدول المنتجة المتحالفة معها في أوبك بلس بخفض إنتاج النفط بمقدار 2,000,000 برميل يومياً، وبذلك ستصبح دول أوبك بلس تنتج يومياً 42 مليون برميل بدلاً من 44 مليون برميل، في حين تقول تقارير إن الإنتاج الفعلي هو 38 مليون برميل يومياً. قرار أثار الهلع والخوف والغضب في واشنطن، وذلك لأنه سينعكس اقتصادياً وسياسياً على البلاد بالكامل. فعلى المستوى الاقتصادي، وعلى الرغم من كون أن أمريكا من أكبر الدول المنتجة للنفط، لكنها في الواقع لديها استهلاك ضخم يومياً. تشير التقديرات إلى أن الولايات المتحدة تستخدم يومياً ما يقارب 22 مليون برميل، في حين أن إنتاجها اليومي يقدر ب12 مليون برميل فقط، ما يجعلها مجبرة على الاستيراد من الخارج. وعلى رأس الدول التي تستورد منها هي المملكة العربية السعودية، والتي ستكون من بين الدول التي ستخفض إنتاجها. ماذا يعني ذلك؟ يعني أن واشنطن ستواجه أولاً أزمة خانقة، إضافة إلى ارتفاع كبير في أسعار النفط بشكل عام، وهو ما سيكلفها اقتصادياً. أما سياسياً فسيواجه بايدن وحزبه معضلة كبيرة في الانتخابات النصفية المقبلة، التي في الواقع لا تصب في مصلحة الحزب الديمقراطي وبايدن، ما يعني أن التأثير السلبي سيكون اقتصادياً وسياسياً. وقد عكس هذا القرار مدى قلق أعضاء المنظمة من انخفاض الطلب، ورأوا أن هناك ضرورة للحد من تقلب السوق واستعادة السيطرة عليها، والإبقاء على الأسعار مرتفعة ومستقرة في حدود $100 للبرميل. ومن المتوقع أن تتحمل 4 دول عربية، وهي العراق والكويت والإمارات والسعودية، الجزء الأكبر من حجم الخفض. في المقابل ستستفيد من زيادة السعر. قرار أوبك لو جاء في وقت مختلف لما أثار غضب أمريكا لهذه الدرجة، ببساطة لأنها لم تكن في هذا الوضع المحرج. وكما ذكرنا قبل قليل، هي مقبلة على انتخابات التجديد النصفي للكونغرس، وتسعى منذ أشهر لخفض أسعار البنزين والغاز بشكل سريع. لكن ذلك القرار غير المعادلة ودفع واشنطن لاتهام المنظمة بأنها تقف مع روسيا ضد الغرب، على الرغم من أن ذلك لا ينطبق تماما على الحدث، خصوصا أن منظمة أوبك لطالما كانت على الحياد في كل الصراعات. إلا أن ذلك التطور الجديد يدفعنا للسؤال من جديد:
هل ستندلع حرب الطاقة في العالم؟ في الواقع وللحقيقة التاريخية لطالما كانت الطاقة أداة قوية في الصراعات، فقد شهد العالم قبل ذلك حربين للطاقة. في إحداها كان للعرب الكلمة الفصل أمام العالم كله، ففي العام 1973 وخلال حرب العرب ضد إسرائيل اتخذت دول الخليج موقفا حاسما وفارقا حينها، إذ أوقفت تصدير النفط لأمريكا والدول الأوروبية الداعمة لإسرائيل، الأمر الذي تسبب بأزمة خانقة لديهم، حيث وقفت طوابير السيارات لساعات للحصول على البنزين، كما أجبرت الدول على تخفيض استهلاك الطاقة بشكل كبير، وباتت في موقف محرج للغاية أجبرها في النهاية على المفاوضة وحل المشاكل العالقة. وكانت تلك هي حرب الطاقة الأولى التي يشهدها العالم. وبالفعل كان لسلاح البترول فاعلية قوية أمام دول كبرى. أما حرب الطاقة الثانية فكانت أيضا في سبعينيات القرن الماضي، وتحديدا عند قيام الثورة الإسلامية في إيران، إذ أدى وصول الخميني للسلطة في إيران إلى ضربة لأسواق النفط، حيث أوقف التصدير للعديد من الدول، كما اتخذت بعض الدول موقف المقاطعة من النظام الإيراني الجديد. ومع اندلاع الحرب العراقية الإيرانية أدت لأزمة كبيرة في أسواق الطاقة العالمية وشح كبير في الإمدادات النفطية، خصوصا بعد تخفيض صادرات النفط الإيراني. واليوم تعود أزمات الطاقة للواجهة، لكن بطرق أكثر احترافية. قبل مدة قصيرة أعلن عن عطل في خط نورد ستريم 2 الذي يصل الغاز من روسيا إلى أوروبا، وقيل إن عملا تخريبيا تسبب في التسريب أو العطل. أعلن بعدها أن خط نورد ستريم 1 قد يكون أيضا تعرض للتخريب. حظرت العديد من الدول الأوروبية الملاحة في محيط تلك الخطوط، ومنعت أخرى الطيران فوقها في إعلان شبه رسمي لتضررها. واتهمت روسيا الولايات المتحدة بالوقوف وراء تلك الأعمال، في حين اتهمت واشنطن وبعض الدول الأوروبية روسيا بذلك الاستهداف، لكن في النهاية لم يعلن من المسؤول في الحقيقة. تلك الأحداث جاءت بعد تخفيض روسيا صادراتها للدول الأوروبية مع نية من روسيا لقطع الغاز بشكل نهائي عن أوروبا كلها، ما دفع الدول الأوروبية أيضا لاتخاذ خطوات متسارعة لتخفيض استهلاك الطاقة ومحاولة المحافظة على مخزونها من الغاز قدر المستطاع. وعلى الجانب الآخر ذهبت للبحث عن موردين آخرين لها بدلا من روسيا، لكنها لطالما اصطدمت بعائق طرق التوصيل لها. وبعد قرار أوبك الأخير عادت لنقطة الصفر ولأزمة أكبر، ما يجعلنا نقول إن العالم فعليا يشهد حرب الطاقة الثالثة. فبعيدا عن الدول المصدرة للنفط والدول التي بحاجته، هناك تركيا التي تتفق مع روسيا الآن لتصبح محطة لتوريد الغاز للعالم. فبعد اجتماعات واتفاقات طويلة قال بوتين إنه يرى بأن تركيا من المناسب أن تكون نقطة لتوريد الغاز الروسي، ليرد عليه أردوغان بعد يومين بأنه أمر وزير الطاقة التركي بالبدء بتنفيذ مشاريع لتكون تركيا محطة رئيسية لتوريد الغاز، كما قال بوتين بالتحديد، ما يعني أنها هي الأخرى تدخل لعبة الغاز أو حتى حرب الطاقة الحالية. ومع تركيا يوجد دول أخرى قد تذهب لروسيا لتصبح مسوقة لغازها الطبيعي حول العالم، في حين ستبقى دول الاتحاد الأوروبي ومعها بريطانيا والولايات المتحدة الأكثر حاجة للغاز والنفط بشكل عام، ما سيخلق أزمات متلاحقة لديهم ويجبرهم على اتخاذ قرارات قد توصف بالمجنونة للحصول على الطاقة، رغم تأكيد دول الخليج دائما بأنهم لا يسعون لأي حرب من خلال الطاقة، وتأكيد روسيا من جانب آخر أنها تتخذ تلك القرارات رداً على العقوبات الغربية. يبقى الحديث مستمراً عن تحويل النفط أو الطاقة بشكل عام لأداة للضغط على بعض الدول، وتبقى الأزمات تلاحق عديد الدول في الوقت الحالي، لتكون بذلك تلك هي حرب الطاقة الثالثة التي يشهدها العالم. لكن
دون أن يعلن أحد ودون أن يتبنى أحد تلك الحرب. فكيف ستكون النهاية؟